في اللحظة اللي كان سرحات فيها على وشك بإنه يعرف الحقيقة الكاملة وتنكشف لعبة تبت وجيهان وبيراك، رجال المافيا أصابوا شخص في اللحظة الأخيرة ب3 طلقات من الرصاص. ولكن يا ترى مين اللي انصاب؟ سرحات ولا ابن تبت ولا إبرو ولا عذراء؟ في الفيديو ده هتكلم فيه معاكم عن مسلسل ورود وذنوب، فلو انتم مهتمين بأخبار مسلسل ورود وذنوب ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات علشان يوصل لكم إشعار بكل فيديو خبر جديد بنزله أول بأول. وما تنسوش تدعموني بلايك للفيديو ده لأن دعمكم ليا هو اللي بيشجعني في الاستمرار في نشر الفيديوهات. يلا بينا نبدأ الفيديو. الحمد لله يمكن أغلب التوقعات وأغلب التسريبات اللي شاركتها معاكم على مدار الأسبوع هي اللي شفناها تقريبا النهاردة في حلقة اليوم. الحلقة كانت جميلة، الأحداث كمان كانت لطيفة، وكمان سياق الأحداث أو تسلسل الأحداث كان موفق جدا. فيمكن تكون حلقة اليوم هي البداية اللي من خلالها قدرنا نشوف خوف وقلق سرحات على زينب، وبداية الترابط اللي بينهم، وكمان بداية التقارب اللي بينهم. كمان شفنا زينب اللي بالفعل رجعت بشخصية أقوى من بعد الحادث، وقررت إن هي تنتقم خاصة من براك. وتأكدنا لما قلت لكم قبل كده إن براك هتلعب على البنات وتحاول إن هي تاخدهم في صفها، وبالفعل براك بدأت إن هي تمشي في الخطة دي، وكمان قدرت إن هي تحقق نجاح ولو حتى بسيط. وحتى إن احنا شفنا المساومة اللي بدأت ما بين إبرو وعذراء على الفلاشة، وفي اللحظة اللي عذراء كانت مفكرة إن هي اقتربت من طوق نجاتها، رجعنا تاني وتأكدنا من إن جيهان لعب لعبته من جديد، ولسه عذراء في قبضة جيهان. الحقيقة الأحداث إلى حد ما كانت كلها متوقعة، ولكن المشاهد اللي جمعت ما بين سرحات وزينب فرقت كتير جدا معانا كمتابعين. حتى ردود فعل المتابعين دلوقتي سواء الأتراك أو العرب أو حتى الأجانب بيشيدوا بأداء جيمري بايسال بطلة مسلسل ورود وذنوب، ومبسوطين كمان من المشاهد اللي جمعت ما بين سرحات وزينب. ولكن كان أهم جزء من الحلقة وهو المشهد الأخير للحلقة، وكنت قايله لكم إن أكيد الحلقة هتنتهي عند مشهد الإصابة. والأول مرة ابتدينا نشوف زينب خايفة على سرحات، وأول مرة تنادي اسمه من غير سيد سرحات. الحدث ده على قد ما كان هو مخيف، ولكن على قد ما قدرنا نشوف خوف وقلق زينب على سرحات. وقت عرض الإعلانات كان عندنا علامة استفهام كبيرة، وهو إيه اللي خلى ابن تبت يجتمع بسرحات؟ بعد متابعتنا للحلقة على البث المباشر قدرنا نفك اللغز ده، وعرفنا بإن ابن تبت سمع الحديث اللي دار ما بين جيهان وما بين تبت، وكمان عرف بإن قدر ما تبقاش ابنة تبت، وعلشان كده قرر إن هو يقابل سرحات ويعرفه بالحقيقة. وفي اللحظة اللي كان سرحات على وشك إن هو يعرف الحقيقة ويعرف بإن كل اللي حصل حواليه في خلال الأسابيع الماضية كانت لعبة، المافيا جه دورها وابتدى الاشتباك. كنا متوقعين من الإعلانات إن اللي هيكونوا متواجدين داخل الفندق سرحات وإبرو وابن تبت، ولكن كمان اتفاجئنا بإن عذراء متواجدة معاهم. الحلقة انتهت وإحنا بنسمع صوت ل3 رصاصات خارجة من المسدس، والمفروض اسم واحد من ال4 هيكون انصاب. إلى حد ما أنا استبعد إن تكون إبرو هي اللي انصابت، لأن إصابة إبرو في الوقت الحالي مش هتفيد الأحداث في حاجة ولا هتضيف للأحداث في حاجة. ومش معقول عائلة زينب هتروح للمستشفى مرتين ورا بعض، مرة علشان زينب ومرة تانية علشان إبرو. لكن ممكن يكون أكتر توقعين هيروحوا ما بين سرحات وما بين ابن تبت. سرحات علشان نبدأ نشوف خوف وقلق زينب، وعلشان كمان زينب ترجع تاني تركز وتعرف مين الشخص اللي حوالين سرحات واللي مقرب منه واللي بيحاول يضر بسرحات. والتوقع التاني ابن تبت ممكن يكون هو اللي هينصاب، علشان دي تكون قرصة ودن لتبت اللي من خلالها يقدر يعرف بأن تورطه مع جيهان ومع الرجال اللي بيحركوا جيهان وتبت نهايتها هتكون بأنه يخسر أقرب الناس إليه. وممكن يكون هو ده السبب اللي بعد كده يخليه يتعاون مع سرحات علشان يكشفوا مين بالظبط اللي ورا جيهان، مين الشخص اللي كلهم خايفين منه واللي المفروض إنه هو بيحاول يحرك جيهان وتبت.
ده حتى واضح إن تبت على الرغم إن هو عارف بإن بالفعل براك خانت سراحات مع شخص تاني، إلا إن هو مش عارف مين الشخص ده. واضح إن الوحيد هو اللي عارف مين الشخص ده هو جيهان. بصراحة الكاتبة ذكية جدا، قدرت إن هي تاخد كل انتباهنا اللي كان متمركز حول مين هو والد قدر من بداية عرض مسلسل ورود وذنوب، وخلت تركيزنا دلوقتي في حاجات تانية وأحداث تانية مختلفة تماماً. زي اللي بدأنا نركز أكتر مين الشخص اللي ورا جيهان وتبت، ومين الشخص اللي ورا المافيا، وليه كلهم خايفين منه بالشكل ده، وليه مصرين على إن سراحات ما يعرفش الشخص ده، وكأن لو سراحات عارف مين هو الشخص ده الأمور هتزداد سوء. الأحداث بقت في كذا اتجاه، مش بس ماشية أو مش بس بتدور حوالين مين هو والد قدر. وعلى رغم إن إحنا لحد دلوقتي لسه عندنا فكرة مين اللي انصاب هو لغز، لسه مش متأكدين مين اللي انصاب بالظبط، إلا إن في الحلقات القادمة اللي متأكدين منه وفقا للتسريبات اللي كانت معانا إن البنات هيقفوا في صف براك، وبراك هتنجح في إن هي توتر العلاقة ولو بشكل بسيط ما بين البنات وما بين سراحات وزينب. زينب لما هترجع وتستعيد صحتها هتكون أقوى كمان من حلقة اليوم، هنلاقيها بنسخة أقوى بكتير جدا من اللي كنا متعودين عليها، وهتكون سابقة سراحات بخطوات كتيرة جدا علشان تقدر تكشف مين الأشخاص اللي حواليه واللي عاوزين يأذوه. جيهان للأسف هيفضل مسيطر فترة، وللأسف الفترة دي مش قصيرة، وهيفضل قادر يسيطر على عذرا، وهيقدر كمان يسيطر على الأوضاع اللي حواليه بنفس الشكل اللي شايفينه طوال الحلقات الماضية. الكشف عن الوجه الحقيقي لجيهان لسه هياخد وقت، وعلى الرغم إن في حلقة اليوم ظهر بإن حمل براك ما زال مستمر بشكل طبيعي جدا، إلا إني واثقة إن في الحلقات القادمة الحمل ده مش هيكمل، أو هيطلع وراه مصيبة ما كناش عارفينها طول الحلقات الماضية. بالمنطق والعقل استحالة الحمل ده يكمل بشكل طبيعي، وده توقعي مش تسريب. في بعض من المتابعين الأتراك كمان بيتوقعوا إن ممكن الإصابة تروح لعذرا علشان دي تكون قرصة ودن لجيهان، بس أنا حاسة إن حتى لو عذرا انصابت جيهان مش هيكون متأثر بالشكل الحقيقي. مشاعر جيهان تجاه عذرا هي مجرد حب تملك، إنها مجرد شيء بيمتلكه، هو ما بيحبهاش حب حقيقي. أكيد وقتها هيخاف إن هو يفقدها أو إن هي تموت أو إن يحصل لها حاجة، لكن مش ده اللي ممكن يسبب انتقام لجيهان على كل اللي عمله. جيهان محتاج درس أقوى بكتير جدا من خسارة عذرا. طبعا الإعلان الأول للحلقة 13 للأسبوع الثالث على التوالي ما يتمش عرض الإعلان بعد عرض الحلقة، فاليوم مش هيتم عرض الإعلان، ومن بكرة هتبدأ بقى تسريبات الحلقة 13. يعني بداية من بكرة على مدار بقى الأسبوع الجاي كله ده ممكن يظهر عندنا تسريبات من خلالها نقدر نتأكد مين اللي انصاب بالظبط. لكن لو انتوا بتتوقعوا وفقا للمشهد الأخير اللي ظهر من الحلقة، تتوقعوا مين اللي انصاب؟ سراحات ولا ابن تبت ولا إبرو ولا عذرا؟ شاركوني رأيكم في التعليقات أسفل الفيديو الحالي. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، انتظروني في فيديو جديد. شكرا ليكم وشكرا لدعمكم وشكرا لمتابعتكم.